السلام عليكم مشاهدينا الكرام، برنامجنا برعاية بيبسي اللي هو يقول هاي برنامج ما بارحه مال نكات. اي حبيبي. اشارك عليك الله، شوف والله نفس المقدم والله. اشارك عليك الله، اشارك. بس خليني اكمل. اشارك اول تقديم، اشارك. راح اليوم يعني يلا. عندنا حاله استثنائية، راح نقطع التقديم، نبدي ويا اخونا، بس بالبداية شنو السالفة؟ والله البارحة كان اكو لقاء تلفزيوني وحدث على خير الحمد لله. الحمد لله على السلامة. الحمد لله، الله يخليك. تعرف قوانين كل البرنامج؟ شيء اعرف عن القوانين. احنا بس صراحة المفروض افوز فلوس، المهم اكو فلوس. ان شاء الله. الحمد لله فلوس والشكر، فلوس. وكل شيء اكو. فلوس، يا الله. احنا حاليا اخوي بلا زحمة. تفضل انا. عندنا مسابقة اللي هي الاخ راح احكي لك نكتة، بس ما اقول لك شنو اللي راح يصير لان حتى ما تنكشف المسابقة، تفضل. فد يوم واحد صار اثنين. رحم الله والديك حبيبي. بايخة؟ مشكور. اشكرك صديقي. مشكور، رحم الله أشكرك والديك. حبيبي. حاليا انت وياك نقطة. رحم الله والديك. بقى ثلاث نقاط مو؟ بقى النقطة الثانية، احنا يلا. اخوي ابو شباب بس بلا زحمة. بس. إيه، بس السلام عليكم. السلام. ابو شباب عندنا لقاء. يابا يا أو لقاء مسابقة. الشيري محترق ربه راح. بس افتهم اخوي، طب يا ولد. احنا ما راح خليه هسه احنا نعتبر عندك نقطتين. نقطتين، هذا محسوب لي. تعتبر الك. لا، وشنو بعد نقطة واحدة. يا بقت لك الله. نقطة واحنا ننهي البرنامج. يا اخوي الله. بلا زحمة. السلام عليكم. عليكم السلام. بس تسمح لنا 5 دقائق، شلون اخوي؟ شلون الصحة؟ انا شايفك والله. اي واحد مو؟ اي حبيبي، شلونك؟ حبيبي. عندنا لقاء. اي. تعرف شايف برنامجنا اكيد؟ البرنامج. okay، فتفضل اخوي احكي لنا. انت مال البارحة مو؟ مال البارحة. تعال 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 التلاف تعال. لا لا لا.